المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. دعاة للهدى دنيا ودينا على منهاج خير المرسلين، وللحسنى نشق سبيل رشد إلى جنات رب العالمين، إلى جنات رب العالمين. ونحمل هم هدي الجاليات بآيات الكتاب البينات، بها كم أبصروا سبل النجاة، فضجوا بالشهادة ناطقين، فضجوا بالشهادة ناطقين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر.